السلام عليكم البنات. اليوم غادي نقدم معكم الكسكسو ديال بلبول الشعير. كيف ما كتشوفوا معايا، خدينا اللحم، ضفناها البرمة، ضفنا البصله، مطيشه، كناخذ التوابل، شوية الملحة، شوية البزار، شوية السكنجبير، شوية الخرقوم عرق، السمن العادي، السمن الحي، كنور ديال البقري. هنايا خدينا خضرة، ملفوف، الدنجال، قرعه، courgette، بطاطا، خيزو، القرعة الحمراء، القزبر، المعدنوس، فلفله، زيت العود، وكنزيدو شوية الملحة وشوية السكنجبير، وكنضيفو شوية البزار، وكنضيفو الماء سخون. هنا كما كتشوفوا معايا خدينا البلبوله ديالنا، غادي نديرو فيها شوية الماء، شوية الملحة، وغادي نكسكسوها بايدينا مزيان. كيف ما كتشوفوا معايا، ديال التفويره الاولى. التفويره الثانية كنضيفو حتى هي الماء وكنكسكسو بايدينا وكنرجعوه. وهنايا هذا التفويره الاخرى البنات، كنديرو شوية زيت العود. كيف ما كتشوفوا معايا راه كيجي غزال، يا سلام. هنايا ضفنا الحمص من بعد ما طاب لينا هذاك الكسكسو ديالنا. كيف ما كتشوفوا معايا هنايا غادي نسقيو الكسكسو، حطينا اللحم، هنايا الخضرة، كنديروا الحمص في الاخر. راه كيجي غزال البنات الكسكسو ديال البلبوله، راه كيجي غزال، غير جربوه ما شاء الله.